Mini vlog البنات، غنشارك معكم واحد mini vlog صغير، نتمنى يعجبكم وما تنساونيش اختي من المتابعة وحركه ال explore باش هكا الحساب ديالي يطلع عند بنات اخرين. هنا اختي وجدت عجنت مسمنات ديالي وغطيتهم بهذا البلاستيكه وهذا الزيف هذا، وغادي نخليهم باش يرتاحوا على خاطرهم، وغادي ندوز للكوزينه حتى هي باش غادي نطرفها مزيان، نجمعها باش نخدم فيها على راحتي. صافي اختي هنا غسلت الماعن ديالي، خليتهم هنايا يتسخطروا في هاد الشبيكه هادي باش نردهم بلاصتهم. صافي هنا كنوريكم راه جمعت الروينه. من بعد اختي ما ارتاحيت رجعت باش غادي نكمل معاكم المسمنات. هنا كنورق في المسمن، كنورق فيه مزيان نيت، كيعجبني صراحة يجي مورق ويجي رقيق، ما كيعجبنيش داك الغليظ. صافي هنايا كنورقو بالزبده والسميده، المهم السميده الفينو اي حاجة متوفرة عندكم. صافي انا جيت كنطيب فيه وكنشارك معكم البنات، كيعجبني صراحة يجي منفوخ هكا باش كيجي رقيق من الداخل، كيجيش غليظ. صافي انا كنقرص وكنطيب في نفس الوقت وكناكل في نفس الوقت. صافي هنا تتقولوا لي كي جاكم المسمن ديالي، الا عجبكم نشارك معكم الطريقة كاملة. صافي انا كنشارك معكم اختي ال goûter ديالي بالصحة والراحة.